السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. معكم خديجة. تعطيكم واحد الوصفة على الوجه، على السحر ديال الوجه، تفوسخة ديال السحر ديال الوجه. اللي واحد بنادم تيكون وجهو زين ونقي وما فيه حتى شي حاجة، واللي شافو كيبغيه وكلشي الناس اللي شافو كيحبوه في الزنقة تيولي متغير. مرات تيبان لك فيه السمورية الوجه، مرات تيبان لك فيه الزرقية، مرات تيكون بيض عادي، مرة هادشي تيكون ماشي تيكون غير هكاك، تيكون من السحر. المهم اليوم جيت لكم بواحد الوصفة ديال الفسيخة ديال الوجه، ديال السحر ديال الوجه، راه ممتازة ومجرباها وبغيت نشاركها معكم. إلا قبلتوها وقبلتو عليا مرحبا بكم. المهم تنحتاجو الخرقة ديال الأم ديالكم، شي تيقول لها الخرقة، شي تيقول لها الزيف، شي تيقول لها كل واحد اش تيقول لها. المهم الخرقة ديال الأم ديالكم، ديال بينها وبين الأب ديالكم. والفاسوخ الأبيض، فاسوخ الوسقي الأبيض، ميكونش فيه الكحل كاع نهائي، ميكونش داك فيه حتى شويه ديال الكحل. فاسوخ الابيض الوسقي الابيض. غتمشيو عند العطار تقول لهم تعطوني الفاسوخ الابيض، غادي تجيبوه هو كما كتشوفوا فيها هو عندي انا هنا، وكتجيبوه وكتديروا واحد شويه ديال كتديروا شويه الماء يطيب، وكتهزوا داك الزويف ماشي قد هذا، غير طريف صغير، غير طريف صغير بحال هكا ديال الام ديالكم، وكتشدوه بحال دابا غير طريف بحال هكا بحال هكا. كتشدوه وكتجيبو داك الماء الطايب. انا راني دايره الماء دابا عندي هنايا في الكاس، تجيبوه تحطوه في وسط من الماء الطايب. ملي تحطوه في وسط الماء الطايب ديك الساعات هو راه تيطلق. ملي تيطلق كتشدوه وكتزيدو عليه شويه ديال الفاسوخ، ماشي بزاف، غير القياس، هي بحال هكا، بحال شويه اللي يزاد لكم معلقه. هو راه كيلصق شويه، كيلصق، سامحوني، راه كيلصق، هانتوما غير شويه بحال هكا اللي يزاد لكم المعلقه. غادي ديروا ليها بحال هكا. ملي يكون الماء طايب راه هو كيطلق، ملي كيطلق تدخلوا داك الزويف، هو وداك الزويف ديالكم تدخلوه حتى تيطلق داك الزويف. كديروا هكا المعلقه، كتهزوا هاد الزويف بحال هكا، كتعصروه بحال هكا. ديك الساعات لا تتحيدوه. هذا لا مصلح لينا دابا، هذا ما بقى حنا ما مصلح لينا حتى شي حاجه، تنحيدوه تنديروه هنا. تيبقى لينا حنا ما تكثروش الماء، ديروا شويه الماء، تقريبا معلقه كبيره الماء، معلقه كبيره الماء. والرويس داكشي اللي بغات تهز لكم الناس ديال المعلقه ديال الفاسوخ، تتحركوه في الماء الطايب راه تيطلق مزيان، تخلوه حتى يبرد. اما ديروه الخميس، الجمعه، السبت، 3 ايام. خصكم ديروه 3 ايام. تشدوا الوجه ديالكم، ملي صافي تتكملوا تساليو وتعشاو وتبغوا تنعسوا، تتبغوا تمشيو للفراش ديالكم، كتشدوه كتلبسوه على وجهكم، كتبقاو دوزو، تدير يديك هكا بسم الله وكتبقاي دوزي على الوجه ديالك كله. هو كتنعسي حتى الصباح، تتنوضي تتغسلي عادي كما تتغسلي وجهك كل الايامات العاديه. كتخلي داك الكويس راه هو مغطي. النهار الاخر تاني نفس المشكل في الليل، ملي تتبغي تنعسي تاني تتعاودي تاني تدوزي على وجهك كله. عاود نهار 3 ايام تاني نفس المشكل، تتعاودي تدوزي على وجهك كله تتغسلي. هادي راه وصفه ممتازه وما لا يعلى عليها، وحتى شي حاجه ما غادي تبقى عندك، وجهك غادي يولي لك في الطبيعه ديالو، وكما كنتي في الاول ديالك وتعودي تخرجي والناس كيبغيوك والناس كيبقاو يشوفوا فيك وتيحبوك الناس. هادي راه وصفه مجربه، انا مجربها شخصيا على راسي وعلى بناتي، مجربها شخصيا، ما كاينش فيها زعما كون ما كانش اسمو وجربوا ردوا عليا الخبر. المهم 3 ايام كديروها، اما الخميس، الجمعه، السبت الاخر ديالها، اما كديروها الاثنين، الثلاث
الاربعه الاخر ديالها ديما كتجي في النهار اللي تيكون فيه القلوع، بحال دابا لا شي حد فيه السحر وبغا يقلع، اما اثنين ثلاث الاربع، اما الخميس الجمعه السبت ديما، اما تجيب السبت تخر بالسبت، اما تخر بالاربع. المهم تنطلب لكم نسلم عليكم وتنقول لكم الى عجبكم سميتو الا عجبتكم الوصفه ردوا عليا في القناه ديالي وديروا لي عجبتكم الوصفه، ردوا عليا في اللايك، ديروا لي الا عجبتكم الوصفه ديروا لي لايك وابوني واشتركوا معايا في القناه ودعموني باش نبقى ديما تنعطيكم نجيب لكم الوصفات. باقين عندي الوصفات دابا. هاد الوصفه اللي عندها الام ديالها الله يخليها ليها غادي دير هاد الوصفه ديال الخلقه، اللي ما عندهاش الام غادي نجيب لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. غادي نجيب البنات اللي ما عندهمش الام ديالهم، غادي نجيب لهم الوصفه اللي غادي يديروا واخا ما كاينش عندهم الخلقه، ممكن ليهم يفسخوا هذا السحر ديال الوجه. المهم دعموني وشاركوا عندي والسلام عليكم. الله يعاونكم، الله يعمل صدر ربي، شافي ويعافي المسلمين كافة اجمعين.